نتعرف بحضرتك. سيد آدم، رئيس مجلس إدارة نادي المدينة المنورة بلوز. احنا الملعب ده، النادي ده منشأ من السبعينات، من أكثر من 40 سنة. من 40 سنة احنا بنلعب على الملعب ده، تمام. لكن له ظروف في المدة الأخيرة، في الآونة الأخيرة من 3 مواسم بالضبط، كان الملعب ده أصلا سور حديد حوالين على شارع سان جوزيف. فطبعا الأمن برضو، النواحي الأمنية والظروف الأخيرة برضو احنا ملتمسين فيها العذر، ملتمسين العذر تماما للنواحي الامنيه والامن، في موضوع ان هو كان الاول رفض موضوع الملعب على اساس ان ما كانش فيه شيء يفصل ما بين الملعب والشارع اللي هو شارع سان جوزيف. بعد كده لما اضطرينا نلجا لوزاره الشباب والرياضه، لجأنا. المشكله ان الامن مانع اقامه المباريات. الامن بيتكلم على نواحي امنيه، وده معاه الحق في البدايه، على اساس ان هو كان الاول سور فعلا ما فيش فاصل بين ما بين شارع سان جوزيف. لما احنا لجأنا لمدير الشباب والرياضه، خصص لنا الباشمهندس خالد عبد العزيز وزير الشباب والرياضه مشكورا مبلغ ما قيمته 350,000 جنيه لبناء الاسوار وتظبيط الملعب من الناحيه الامنيه والفنيه، على اساس ان احنا نلعب على ملعبنا عشان ما يكلفناش ايجار ملعب بره، ظروف لا مؤاخذه مواتيه. الانديه برضه دي كلها برضه مستواها الماديه على كده، فعملنا الكلام ده. فاحنا حمدنا الله وشكرنا وزير الشباب والرياضه على اساس ان هو عمل لنا ووضب لنا الملعب على اساس نلعب عليه عشان يوفر لنا المصاريف. ففوجئنا السنه دي لما رحنا لمديريه الامن برضه كلموا في بعض الملاحظات، احنا الملاحظات كملناها يعني اغلبها 90% مستكمله يعني. فاحنا بنستسمح يعني بعد اذن حضرتك، وبنترجى المسؤولين من سياده المحافظ الاقصر وسياده مدير الامن وسياده مساعد وزير الداخليه منتصر بيه ابو زيد مدير الامن، بنستسمحه وبنترجاه نعمل اعاده لينا لموضوع الملعب مره اخرى، ويشوف احنا فعلا استكملنا كل يعني اغلب الملاحظات احنا مستكملينها، واحنا ما نرضاش. احنا يهمنا في المقام الاول ان برضو الامور تمشي بامان وسلام، واحنا مقدرين ظروف الامن، بس لينا رجاء كامل ان يعني برضو يراعي الظروف الماديه اللي بتمر بها الانديه ده، عشان خاطر نقدر نلعب على ملعبنا ونقدر برضو يبقى عندنا تكافؤ الفرص. لان انا لما اكون عندي 13 فرقه على مستوى المجموعه الاولى من سوهاج لاسوان بتلعب على ملعبها الا نادي المدينه المنوره، وانا عندي معلش بص على اي ملعب اخر على مستوى المجموعه الاولى كلها، لا، من افضل الملاعب اللي موجوده في المجموعه الاولى ملعب نادي المدينه. شكرا او امنيه. شكرا يا فندم. مشكله تعرض، وللإعلام الكبير حافظ عصفور شأن في ذلك. كان معكم فتحي طنطاوي من ملعب المدينة المنورة، برنامج أسرار.